السلام عليكم. وصفتنا لليوم وصفة روعة، كيكتنا كيكة المبتدئات. عنا كوب ونصف من الدقيق، ملعقة كبيرة من النشا، نصف ملعقة من ال baking powder، رشة من الملح. ننخل المكونات الجافة ونبدأ بالمكونات السائلة. عنا حبتين من البيض، نصف كوب من السكر، نصف كوب من الزيت، وبنخفقه لحتى يفتح معنا لون البيض. بنضيف نصف ملعقة من الفانيلا ونصف كوب من الحليب، بتكون المكونات السائلة صارت جاهزة. بنضيف على المكونات الجافة، وإذا حبيتوا بنضيف برش برتقالي أو ليموني. نخفق المكونات بشكل جيد لحتى يتجانسوا معنا بشكل ممتاز. بننزل ملعقة من الخل وربع ملعقة من ال baking powder، وبننزلهم على قالب مجهزينهم مسبقا. نخبزها على درجة حرارة 180 مدة 45 ل 50 دقيقة، وبتكون صارت جاهزة معنا. بنزينها أي شيء انتو بتحبوه. هيك وصفتنا لليوم صارت جاهزة. صحة وألف عافية.